النحل. الإنسان والنحل. لما رأى الإنسان النحل على الأشجار وفي شقوق الصخور، ولما عرف ما له من فوائد، أراد أن يأخذه لتربيته، فوفر له بيوت بأشكال مختلفة ووضعه في المكان المناسب. شمع النحل هو مادة طبيعية شمعية تفرزها شغالات النحل لبناء خلاياها وتخزين العسل، وهو غني بالمركبات المفيدة، ويتميز بلونه الذهبي ورائحته المميزة التي تتغير حسب مصدر الرحيق. ويبني النحل الشمع ليكون على شكل سداسي حسب مصدر الرحيق، ويبني النحل الشمع ليكون على شكل سداسي، وهو الشكل المرغوب لدى النحل. والشمع نوعان: شمع أساس يضعه الإنسان، والشمع الممطوط الذي يبنيه النحل. بيض ملكة النحل. عندما تضع ملكة النحل بيوضها داخل الشكل السداسي للشمع وفي البيوت الملكية، تتحول بيوضها إلى يرقات، ثم تتحول اليرقات إلى نحلات عاملات وذكور نحل وملكات نحل جديدة. أنواع بيض ملكة النحل. يوجد نوعان من البيض: النوع الأول وهو البيض المخصب، ويوضع في بيوت سداسية صغيرة وينتج عنه شغالات النحل، ويوضع في بيوت ملكية وينتج عنه ملكات النحل. والنوع الثاني وهو البيض غير المخصب، ويوضع في عيون سداسية أكبر وينتج عنه ذكور النحل، والذي يتم بدون تلقيح. دورة حياة بيضة ملكة النحل. أولاً، تبدأ بيضة لمدة 3 أيام، ويختلف شكلها حسب إطعامها. ثانياً، اليرقة ومدتها 5 أيام، تفقس وتتغذى في العيون السداسية المفتوحة وتسمى حضنة مفتوحة. ثالثاً، العذراء ومدتها من 8 أيام إلى 10 أيام، وتكون في العين السداسية المغلقة وتسمى الحضنة المغلقة. وتمر بمرحلة العذراء ويظهر جناحها في اليوم 14، وتخرج في اليوم 21. أما حضنة الذكور فتخرج في اليوم 24، وتكون مغلقة وبارزة عن حضنة العاملات. ويلقح ذكور النحل الملكة بعد 15 يوم من خروجه، والذكور لا تلسع واستهلاكها للنحل كثير، لذا قد تتخلص النحل منه. رابعاً، فقس الملكة، وتظهر الملكة الجديدة في اليوم 15 و16. وللمعلومية فإن ملكة النحل يمكن لها أن تضع حتى 2000 بيضة في اليوم الواحد خلال الربيع. غذاء ملكة النحل هو إفراز حليبي غني بالمغذيات تنتجه النحلات العاملات لتغذية اليرقات والملكة. لونه يميل إلى البياض ولزجة، ويفرز من الغدد البلعومية لعاملات النحل. وعندما يمتزج عسل النحل مع حبوب اللقاح ويتم تكريرها داخل جسم النحلة، ينتج عن ذلك الهلام الملكي. مكونات غذاء ملكة النحل: يتكون من الماء بنسبة 50% إلى 60%، ويتكون من كربوهيدرات بحوالي 15%، ودهون بحوالي من 3 إلى 6%.
ويتكون من معادن مثل الكالسيوم والحديد والنحاس والبوتاسيوم، وفيتامينات كفيتامينات B المركبة، ومركبات أخرى، أحماض أمينية حرة، أحماض عضوية، وأنزيمات ومضادات أكسدة. عاملات النحل: يقتصر دور عاملات الصغيرات داخل الخلية في تنظيف الخلايا والاعتناء باليرقات الصغيرات وتقديم الغذاء للملكة. أما العاملات الكبيرات من النحل فدورهن الانتقال لجمع الرحيق وحبوب اللقاح من خارج الخلية، وصيانة الخلية، وإنتاج الشمع من غدد خاصة تقع في بطن النحلة، بناء الخلايا الشمعية، نقل الرحيق بمعدة العسل، وعند عودتهن إلى الخلية ينقلن الرحيق إلى نحلات آخريات داخل الخلية، واللاتي تقمن بتحويل الرحيق إلى عسل.